عليكم وهلا والله شباب باول فيديو على قناة ريج. ريج. رجعنا لكم باول فيديو يا شباب. اليوم ان شاء الله راح نلعب Codenames ويا الشباب، وراح نلعب بفريقين، اني وعبد الرحمن ضد ايبو ومجبل. فاليوم ان شاء الله راح تكون حرب طاحنه. طبعا يا شباب راح نلعب من 3 ايام ال best of 3، وخلينا نشوف شباب، مستعدين؟ مستعدين حجي. مستعدين. مستعدين للسحله والخساره؟ تخسرون بحيل الله. خلينا نشوف. حيل الله. يلا حيل نبلش الله. الفيديو. هذا العقاب. املي بالدكتور اني. حبيبي، يا الله. okay. يا الله. زين يا ولد، okay، احنا راح نكون ال team الاحمر. عبود، شد لي اياها حبيبي، اريدك اليوم يلا، تسحلهم. يلا. والك من عندي، ما عليك، الك من عندي هنتات للصبح بيناتنا، okay؟ سحل كتلنا اليوم. ما حد سمع، okay؟ يلا راح نبلش، نقول بسم الله توكلنا على الله. okay، بلشنا ال game. يلا. احنا الاحمر. يلا. ودكتور ايبو مجبل. دقيقة دقيقه، ثواني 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 يا ولد. احنا بالنسبة لنا خلينا نسمي اسم لل team مالتنا، شو نسميه عبود؟ الخسرانين المسؤولين. مسؤولين. متاكدين؟ القوة، القوة المفرطة، يعني قوة القوة مفرطة. المفرطة. يعني حبيبي. قوة. شو نسمي هذول؟ دقيقة دقيقة، هم مسحولين يعني، بس يلا خلينا نعطيهم اسم، عيب من الفيديو والشباب الموجودين، شنو نعطيهم اسم؟ نشوف منو يضحك اخيرا، نشوف منو يضحك اخيرا. بس اسمكم أقول لك. اسمكم من راح يضحك اخيرا؟ شوف اخي، احنا سمينا العراق، سمينا العراق. الله الله. العراق لا الله. يخسر. الله. team العراق لا يخسر. مخرج، نزل لي يا عراق، ترجع في سبيل حيلك. okay شباب، يلا. الكلمات مالتنا، عبود، راح ارد كلماتي وبعدين مجبل راح يرد الكلمات الدكتور ايبو. الكلمات يلا. مثل ما قاعد تشوفون: سودان، عضو، رز، عمر، لامع، نقطة، امازون، روبوت، تركيا، حزام، مربع، طبيب، ليزر، ذراع، ناي، عميل، صغير، صغير وليس صغير عادي، صفارة، إمارة، طبع، ملك، درجة، غطاء، رجل ثلج، وقنبلة. فنقول بسم الله توكلنا على الله. راح ابلش اني اول شيء، زين؟ يلا. عبود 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 عبود. انت ذب الكلمة ويمي. ها، متأكد؟ متأكد، ذبها ويمي. زين، بسم الله. عبود. بارد. ركز لي، ركز لي هذا اخوي. شيء بارد يعني. ركز شنو؟ لي. يعني رجل ثلج. الله عليك، الله عليك، الله عليك. هو الله. بارد، اعلق عشان واصفق، اعلق واصفق. يلا team المسؤولين تفضلوا، يلا اخوان، يلا اخوان، رجاء. استعجلون، ورانا شغل، رجاء، يلا يلا، مستعجلين، نريد اخوي نسرع. مجبل، اخوي دقيقة، بس مجبل، انا دقيقة. واثق بيه. بس دقيقة. واثق بعقله. هشام خوي. ها اخوي. انت مستوعب هو اختار مالتنا ولا لا؟ شلون؟ هو اختار مالتنا. لا بربك، لا لا صت. حجي يا team يا لا. team. لا صت، لا لا يا ولد، نعيد من جديد. بارد، بارد شنو؟ رجل الثلج بارد، اكو غيره بارد؟ نعيد. ماكو. نعيد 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 نعيد. كلنا انتم بارد. مسؤولين. عاشت ايدك، عاشت ايدك، عاشت ايدك. يلا يلا، ما يخالف، مو مشكله، يلا حلاوة. كمل. حلاوة. إيه، حلاوة. كمل. كمل كمل، يلا يلا. يلا. مو مشكلة يعني. لا ترى يعني ما أنت مجال احنا. okay، يعني أنت مجال. اني ما كنت ادري، بس يلا ما يخالف، كمل كمل اخوي، كمل. إيه. يلا ما يلا. يخالف. خدمتك اني. والله كفو. يلا. إيه. اخوي. دكتورنا ما بخير. غرفش دكتور، لعبود، دكتور. غرفش يلا. احنا للوطن. احنا للوطن دكتور. للوطن، العراق لن إيه. يقع، هاي النقطة خليها ببالك. أحسنت. ما تكتبها، أحسنت. انا وياك. زين. احسنت. روح. اي. روح اخوي. احسنت. اي. يعني لا اعتبر نفسك قاعد بديوان ودا تربط السالفه. اي. خدمتك الله أنا. عليك، الله عليك وعلى خدمتك أنا. رفاتك انت دكتور، وعقالك. انت وعقلك، انت وربطك دكتور. صاروخ صاروخ. براحتك دكتور، ما احكي بعد اني. نعم، بين. بخدمتك. ممكن. بخدمتك اني. اخوي. زين. انت معدل. خدمتك. هي قنبله، هاي اول وحده من team من عندها. زين، عميل، خير، صارة. اخوي استعجل اخوي، ما ورانا شغل رجاء. اخي خليه على راحته، خلي الدكتور يختار. يعني ما يصير هذا الحكي، يعني انت تاخذ اكثر من وقتك، انا اطلب هو حكم عنده صراحة. عنده خيال فكري. والله لاحظ، شوف، إي، ده لاحظ. راح اروح بخيالي، راح الله أروح عليك. بخيالي. اي روح، انا اريد. عليه. إيه، روح هو بربك. الصاروخ هو. عليه. هذا صاروخ غير بيه غطاء. الله عليك. الله والديك الله أخوي. عليك، الله. رحم الله والديك اخوي. حلوة. والله معدل، هسه صرنا إيه. تعادل، هسه اكتشفنا دكتور انه خرجاتها معك انت. هسه اكتشفنا انه لا عبد الرحمن ولا الدكتور بيهم فايده. اخوي نلعب انا وياك، نروح. اي والله اخوي. ونطلع. زين، يلا مو مشكله. عبود عبود اخوي، ركز وياي، ركز وياي، باوع لي، focus شويه. ذب لي focus. فد شيء مرتب على مود صار. انا شنو صار. افيدك. صار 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 وياك اني تمام. شوف، يعني هاي بيها شغلتين ممكن، ركز لي. اكو وحده بيها تركايه. قراره. إيه. شوف، إيه. هي مبينه. اي. حقول بس لك ما ليش. هشام ما يصير تقول تركايه. حقول لك انا ما ليش. حكيت شيء، قلت اكو وحده بيها تركايه، ما حكيت شيء. حراره. أي. حرارة، زين شنو اللي يحرق؟ الليزر. زين عافية. بما انه اللي يحرق الليزر اي مو او حزام، اذا قصدك حزام ناسف، بس ما اتوقع يعني. يعني المفروض دقيقة دقيقة. الله الله عليك. اي هاي حلوة، هاي حلوة. الله. بطل هسه، بطل هسه، بطل اي. اي عافية. هسه خل اصفرون. شوف انا دائما اروح تركيا، زين. شوف دائما اروح. انا اخاف من هذا اللي شغل عقله زايد، يخوف يا اخي. عوف عوف عوف. عوف. ما يصير الحكي اخوي. لا اخوي، سكتنا. ال team الاحمر يدل يعني اللون الاحمر على الحراره. اي فاكيد السودان، هي بين تركيا والسودان هختار السودان. الف رحمه الله على والديك، الف رحمه الله على والديك، نشكرك على هاي المبادرة الجميلة. اروح لك عاشت ايدك. طبعا اول شيء اصفق لك، ثاني شيء بربك مرة ثانية اللي تشغل عقلك، بربك يشتغل على الموجود. يلا عاشت ايدك اخوي مجبد. اخوي مجبد، هذا علم العراق، هذا علم العراق. مو قلنا لك لن يقع، لن يقع العراق. وحق الله وحق الله وحق الله الا ارفع العراق لي فوق. شو تحكي دكتور؟ والله كفو، ترى عيب عليك، والله ترى عيب عليك، والله كفو. بيدك هبه يا اربط، روح. دكتور روح، راح نعطيك اسم. اي اعطيه اسم ويطلع لي منها اثنين، اكو واحدة ثالثة مال السابقة مال القنبلة. يلا راح اعطيك ثلاث خيارات، تمام؟ يلا بعد التوعك دكتور. يلا روح، يا الله توكلنا على الله. يا الله يا الله. فيصل، الملك فيصل. ما بيها، ما بيها، هي ما بيها. اول واحد زين. يا الله. هو كان صغير الملك فيصل، صحيح. هذا يعني نحطها ضمن مو اماره صفارة مربع ذراع. انا اروح صغير زين. نرجع للنقطة الأولانية مالتنا. هذا شو اسمه؟ ها دقيقة، تلاحظ خويا القبلة شنو كانت؟ مو كان صاروخ استاذ ملا مجبل؟ اي تاج راسي، اي تاج راسي. اي الصاروخ شلون الطيرة؟ غير اكو زر؟ ان شاء الله، ان شاء الله صحيحة. هاي اول وحدة او نقطة او روبوت. انت واخذ عددن كلهم بعد، انا من محدد. هي صدق عليك، بس تعدد كلهم. هي غالبا لو زر لو نقطة. انا احب الزر. ما شاء الله، يا الله، ما شاء الله، يا عراق، يا عراق اليوم، يا عراق. والله كفو دكتور، تحية دكتور، والله كفو تحية دكتور، تحية. يلا يلا يلا، حد شوفني وين هو؟ يدرون العراق 7-3. شنو انت برشلونة؟ السد يلا، السد يلا، يلا انهي حتى نخلص. انا اسف، هذا end guess. يا الله، يا الله، بسم الله توكلنا على الله. عبود خويا فكر بس، لا تفكر، لا تفكر بغمج بربك. عجرف شوية يعني، okay لا تطب جوا. طوف طوف طوف. يعني اتوقع هذا الشيء راح يكون واضح، حيكون واضح جدا، كلش واضح، كلش واضح. يا الله، كلش واضح. الحزن والشوق هدنا، اي نرد يمثل بلدنا. اي الله، الحزن. شوف، هي اكيد الحزن معناها شغلتين. الاولى دائما الناي. ليش الناي؟ لان الاغاني الحزينة دائما يكون بها ناي. الله الله. انت قايل لي شغلتين، معقولة الناي والصفاره؟ ما ادري، دقيقة خلينا نحدد صفارة اماتين. اي خلينا نشوف درجه، لا ما لها علاقة. اماره وين يا شنو رجعنا الخلافة؟ اي طبع، مو طبع، لا والله طبع ممكن، الحزن هماتين طبع. زين وش عندنا بعد؟ الحزن مو عضو. زين. العمر اذا كان قصير هماتين الواحد يحزن، هم صحيح. اي زين، يعني ذني كلهن ممكنة، بس انا حبديها النبي وين النار. يلا يا اخويا، يلا ما الحزن مجبد. اللهم صل على محمد. حلوة هاي، حلوة هاي، ولا مجبد يعني. انا حسكت ما احكي. شلونك مجبد؟ شلون الصحة؟ اختاريته والله نعم الحمد لله. شلون الاوضاع، الامور طيبة ان شاء الله؟ ولك 6-3 بعد. لك ابريكم ماشي، شنو تركضون؟ اخوي قاعد يسولف ويا مجبر، رجعنا اطبق على صفحة. انت بشراويتك وعلمك قاعد على صفحة نسولف. احنا spy master بيناتنا، انتوا operative، العبوا براحتكم. يلا وينك ما شفناك؟ يلا اخوي، هو غير اللاعب مالته شوية. ممكن هماتين اذا واحد انفجر عليه حزام ناسف يحزن. انت خوش عندك الحزام اليوم. شنو؟ دقيقة بس ثواني، انا قاعد احاول اجمع المعلومة. اذا انفجر عليه حزام ناسف يحزن، ليش هو راح يكون عنده وقت، راح يبقى عنده، راح يلحق يحزن. زين، لكن انا اقول عمر. ليش؟ هي ما ادري هاي عمر الاسم لو عمر، بس غالبا عمر ضافين حزن. بس اني راح اخدع نفسي اروح ويا الصفاره لان قريبه عن الناي، صح؟ يلا. ما بيها شيء. احسنت. الف رحم الله على والديك، الف رحم الله على والديك، اشكرك دكتور. دكتور اخوي، انت بكيفك على راحتك. بالمرة السابقة شغلت لي عقلك وابوس راسك واشكر الجامعة لخرجتك. رحم الله والديك. انت اثبتت جدارتك بالتفكير والربط. اخوي حلوة هاي، حلوة هاي مال التفكير والربط. اي لو داخل امن سيبراني بدال الطب كان نجحت. لكن والله لكن يا دكتور راح انطيك شغله تربط لي اثنين منها. تمام؟ دومنا ربك لا تربط بالدوش يا اخوي. ابو الحزام، ابو الحزام قصدك ابو الصفاره. اي صدق ابو الصفاره. دكتور توكل على الله، وهن اثنين، توكل على الله قول يا الله، وقول يا الله وروح. صدق هاي سهلة، هاي عميل هيك بالوجه عميل. احنا نروح على عميل ما بيها قبل عدل قبل زين وراها. اي قنبلة مربع، هي قنبلة. وين القنبلة؟ وين القنبلة؟ انت ما انت بغير game بس فهمني. قصد حزام، قصد حزام، اعرف باله وين. والله حزام ممكن، بس انت انا يا غبي ايش فيك؟ لا لا دقيقة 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 دقيقة. اول شيء تجاوز على operative مالتي، اول شيء تجاوز على operative مالتي. لا ما اخوي احنا فصلنا اخوي احنا فصلنا مليارين operative مالتك. انت مقتنع بي operative مالتك؟ لا والله اخوي ما مقتنع. ايش تسوي يعني؟ يخاطبني السفيه بكل قبح. الله عليك اخوي، ما تطمع احسن لك، يرحم لوالديك. دعوه في السفيه، دعوه في السفيه، راح يفوز. طالعين مشي خوي، تقعد راحة مال سفيه بزلك تروح. كمل خوي كمل. زين هي لو نقطة لو عضو، بس هي نقطة يعني استخبارات يسوون نقطة ما يسوون. احنا نروح عضو. حلوة. يا عراق يومك هاليوم يا عراق. دكتور الكاميرا، دكتور الكاميرا. لا احنا رجال الغيرة. يلا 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 ماشي. الله كريم. يلا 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 ماشي بسيطة. اغلق والله كريم. دكتور اغلق، دكتور اغلق. عبود اخوي عبود. ابوس بس دقيقة، بس اسمح لي. ابوس كل بصيله شعرية بدماغك اللي تفكر. بالله عليك ركز عزيزي المدحج، ركز. okay دقيقة يقول لي reconnect to game. سوي reconnect، ترى سوي reconnect. يلا عبود شنو صوت المسجات هاي؟ نركز، ماكو صوت مسجات يا مازلك. يلا يلا دا اسمع صوت مسجات من تليفون عبود. ماكو عبود. عبود حبيبي، عبود حبيبي، بربك ركز اخوي ركز. يلا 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 يلا. يعني يا رب تكون زين. يا رب. الله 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 يا رب. انا بس اريد افتهم ليش هم ينطون hint ات، يعني من مجبل دايت hint ات، ال hint ات مبينة والله. خبره حبيبي، خبره. احنا اخي تفرق بين ابن المدينة وابن الديوان، تفرق. المفروض المفروض شنو؟ شوف الدراسة اي ممكن تكون طبيب حلو وطبع ونقطة. طبع اذا انت يا ما قريتها طبع او طبع على حسب شلون قريتها. زين. ونقطة لأن دائما بالدراسة تحط نقطة وطبيب. زين. بس الدراسة 100% لازم ودرجة. زين. زين. نريد نمشي على الظاهر، أتوقع أنت مشيت على الظاهر. زين. الطبيب والدرجة. بالطبيب. حلوة هاي. اي. زين. ما بيها شيء. حلوة. وعندنا الدرجة، صح؟ يلا. عاشت ايدك، هيك فكر لي. هيك فكر لي بهالطريقة. هاي حلوة، هاي هيك حلوة. هسه عليش فرحان؟ اسمح لي امشيها عشوائية هالمرة. روح كيفك؟ هي فاتحة وخسرانه. روح اخوي روح. فاتحة وخسرانه. شوف اختار شيء تحبه، اختار شيء تحبه. اي الحزام. لا لا لا. انت ايش بيك ويا الحزام؟ ايش بيك ويا الحزام؟ ليش؟ شو اللي فيه الحزام؟ سؤال. راح اروح ويا من؟ ويا تركيا. الله الله. ما هذا قال الله الله يعني. لا اصبر. نختار اماره. انا الامارة لحظة، اماره لا لامع. لامع داعشي هذا انسان تفكيري لامع، فانا حروح ويا اللامع. عاشت ايدك. يا ريتك ما فكرت، يا ريتك ما فكرت خويا، يا ريتك ما فكرت. ملا مجبل اخوي. هيك تمدد. طبعا المشاهدين ما يعرفون شغله، المشاهدين ما يعرفون شغله. انا والدكتور مرات اغمز له يستلم السالفة، شلون ما ادري. اي سبحان الله سبحان الله. نعم دكتور راح اشمر لك شغله. اي اخوي، وانا على يقين راح تربطها. انا متمدد اجاوبك. اي دكتور مشاهدي متمدد شي رب الحلقوم. متمدد للنوم. احنا ما نستهزئ بالمشاهدين، نستهزئ بالخصم. ما اكو. الله بس يعني ماشي. تشوف عبد الرحمن، تشوف عبد الرحمن وين وصلتنا؟ تشوف طبعا اليوم الدكتور ما شايل سماعه، ايبو قام يحكي علينا. تشوف ايبو قام يحكي علينا. اي الدكتور ما شايل سماعه، شايل كرك اليوم. اي اليوم دلاحو عمال خويا شايل شاكوتشو بسامير، يدق بسامير ويرجع لي ورا. الله يلا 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 سهلة، راح احطها اياها سهلة. يلا نجيب علم العراق من هسه نحتفل احنا. حط لنا لا احنا رجال الغيرة، طقت ولا ما طقت. احرف. رفعت ايد من هسه تحية وطفت الكهرباء ويا ايدك. شنو اعرف؟ دكتور شنو رب الحلو. لا صد هم قال لي حزام يضربك كله. هم قال لي حزام. يعني احرف تطبع. ضرب تحية، ضرب تحية. دقف اخوي ضرب تحية. مربع امازون روبوت. والله راح امشي على باصاتك، على مالاتك. يا راح رفعت انا، رفعت. هي بين الطبع وبين النقطة، بس كان فر لي اياها غير فره، فهي نقطة عليها احرف. الله الله الله. يلا يلا مبروك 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 مبروك. وقع العقاب. دكتور تحيتك الكاميرا، دكتور تحيتك الكاميرا. وقف العقاب. okay يلا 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 ماشي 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 بسيط. اخي طيب مساحتنا بالربع، طيب مساحتنا. لحظة دقيقة، مو هسه تحتفل بعد ورانا game ين. انه احنا قلنا best of 3، best of 3 بعد. ايش عرفنا best of 3؟ ال game الجاي، ال game الجاي يعني نلعب 3 ايام واللي يفوز مرتين هو الفايز خلاص. من هالشارب ال game الجاي لنا. كفو عبود، هيك معنويات قدام المشاهدين، قدام المشاهدين. اي عبود، اذا خسرت ال game الجاي زين شاربك. يلا احلف 100 يمين. اصبر حلوة، انا وياكم احلف 100 يمين تخسر شاربك. زين شاربك طبعا شلون؟ والله وكفو، احلف والله وكفو. اللي يخسر ضدك احلف عايش مجبل، احلف بالله مجبل. عمي دي جمالية اخذها مني اللي خسر لك يا game الجاي حتى يزينه. توسع مشاهدي زي النشار. لا صارت اتفاقيات بعد خلاص. لا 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 عندي جمالية التحدي من رخصتكم، جمالية التحدي هذا العقال ما ينلبس علي اذا نخسر احنا ال game. الله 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 عليك، الله حلوة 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 التحديات، حلوة التحديات دكتور مع عقال. الله. طيب شبابنا الحلوين، اصدقائنا الجميلين المشاهدين في كل مكان، حبايب اول game انتهى والوضع تمام وفاز فريق ايبو ومجبل. ال game الجاي يكون اكو game ثقيل، game من هذا بتحدي، لو عبد الرحمن يزين شاربه لو دكتور ايبو يذب عقاله، فال game الجاي واحد من عندهم راح يخسر. يلا نشوف ال game الجاي. يخسر الدكتور ذب عقاله وانا موجود. يلا نبلش ال game الجاي ونشوف ايش راح يصير. يلا خلينا التاريخ هاي. يلا بس نعدل عقال ال game الجاي. okay شباب الحلوين، ال game الثاني، ال game اللي بيه challenge قوي بين دكتور ايبو وعبد الرحمن. لو دكتور ايبو نازع عقاله لو عبد الرحمن مطير شواربه. يلا نتوكل ونقول بسم الله توكلنا على الله. يلا بسم الله. اني يلا حنجون، ارجع جون، اترخص من سيادة الدكتور. يلا لا خذ راحتك، بسم الله توكلنا على الله. يلا بلشنا. يلا راح ارد الكلمات: كرة، فرشات، صقر، بلاط، فيل، ممرضة، نخلة، تقليد، قطن، رمح، إبرة، عالم، هدف، مجال، لندن، عمود، زيتون، خشبة، مدفع، شرطة، حبوب، ملف، رمانة، أرنب، شعر. يلا تفضل مجبل، توكلنا على الله. تفضل استاذ مجبل باعتبارك انت في ذاك ال game. تاج راسي، زاد فضلك زاد فضلك ما قصرت. يلا يا الله خلينا نحاول نربط. اربط خوي، اربط اخوي. مرت اللي اقول لك اياها، انت بديوان وجبت رباط سالفة. وانا خدمتك، وانا خدمتك، خدمتك انا. هذا العقال بشواربك اخوي، شواربك خدمتك انا، وتعرف العقال يعني شنو بالنسبة لي. خدمتك بس اسكت خلينا نركز. خدمتك لك شو اسمه الخير ولا تقطع سالفته. اي كلمة. دكتور انت اصلي يا بعد روحي، واعرفك معدل يا بعد روحي انت اخوي. وشو مرت لك اياها؟ شنو هاي؟ وين بلي؟ نعم بينه اللي يتحدى على الشارب يسكت لحد ما يخلص التحدي. هشام انا اريد هيك. شوف هاي سهلة والله، راح اربط لك هسه ربطه يعني ما اتوقع بعد يراد لها دوخه. وين بلي ملعب وله علاقة بالكرة، بس هو وين موجود؟ بلندن. بس لندن 100% هاي راح طاحت، بس هي هدف لو كره يعني. وين بلي ملعب غير كره؟ والله كفو، الله عليك، حلو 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 حلو. شكرا اخوي مجبل. شنو الموضوع اخوي؟ والله عايش ايدك دكتور. اي ها عوب دكتور، عوب دكتور، عوب دكتور. هدي هدي. ننزل بايه نصعد بايتين. هاي عوفه عوفه. هذا اخوي تو معلق، اخوي ركز وياي، بس ركز وياي تمام؟ مركز يلا والله وكم. شوف لك ما تطلع هذا العقال مالت ايفو. شوف هاي الرب، دير بالك على شاربك الا اجيب لك جوليت. دير بالك صدق على شاربك الا بالجوليت. هو كنا رصيد اول خمسة تحكي الطير، بس شلون شارب هو خليه. لا شنو الزابط فيه؟ شنو الزابط فيه؟ هسه اها صحتك بصحتك ملا مجبل. تفضل تاج راس الف عافية. يا الله دقيقة بسم الله. شجرة، هذا الكلاس مالتنا مال موسى. الشجرة عندنا بالصلاة على النبي النخلة، زين بس هو كاتب لي اثنين يعني هي شغلتين. عندنا الشجرة همتين، شجرة الزيتون. تون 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 سهور. الرمانة على الشجرة، هم الشجرة الرمان، بس هاي رمانة، لا هاي رمانة يدوية صح؟ أتوقع. إذن هاي مو الرمانة، والحبوب مو على الشجرة. الحبوب الرمانة يعني قنبلة. الشجرة هم بيها خشب، بس هو ده يقول لي يعني قال لي إنه لا تفوت بالغميج على كيفك، يعني على الواضح. فهي بالصلاة على بالنخلة. الله أكبر الله أكبر. وعندنا شجرة الزيتون والتيني والزيتون. بسم الله. لك هيك يريدك فتوى روح لك هيك يريدك. اي شفتها سهلة حلوة حلوة تخبط. هسه دقيقة لكم العقال في خطر. العبها براسي زين. ربك عوف راسك، عوف راسك لا تلعب. عوف عوف. اسمح لي ما يصير. اسمح لي بوحدة. وانت تخوف الوحدة مالتك خويا، تخوف. شوف مو اني قبل شوية ايش صار؟ قبل شوية لحيت على حزام الناسف، حزام ناسف، حزام ناسف، وما اخذته هو كان صح. فاني هسه عيني وين؟ على المدفع والرمانه. حلو. مدفع الرمانه لان هم بهم انفجارات. ايش فيكم الانفجارات؟ ليش تعود لكم انفجارات يعني؟ ما ادري ليش. شنو وين كنت بس قل لي. المدفع والرمانه حرر الموصل قبل التيم سردفتين. الرمح سلاح قديم، عندنا المدفع والرمانه سلاح جديد. واحدة منهن اكيد مالتهم زرقاء، يعني اما المدفع والرمانه وواحدة بيهن زرقاء. زين فهنا احتمالية 50-50. زين ليش نغامر؟ شو نسوي؟ دقيقة تعال لي هشام. حجره ورقم مقص، شو اختارت انت؟ مسدس. شو اختارت؟ قصدك كانك نلعب يعني؟ اي يلا حجره ورقة مقص. حجره ورقة مقص، شو اختارت؟ حجره. انا الورقة. زين اذا رمان ما تغامر، روح وياها. غير ليش يا اخي؟ ليش قاعد؟ يلا فدوه هاي ولا اخويا هو شاربك لو شاربي يعني ما تخاف على شاربك؟ مو شاربك راح يطير. فدوه الي ملا مجفد اخويا مسحب شاربي، مسحب العقاب. دكتور سحب العقاب. انا عرفت واحدة القديمة شي طايحة، انطيني جداد طايحة. يلا اخوي روح. اذا القديمة طايحة، الجديدة راح اعطيك عليها سالفة صغيرونه منها هن تبين بيها اثنين. لا لك وحده شنو؟ لا خل اكمل. خليه يحكي لي الولد. هذا ذب له حكي بالسؤال. ما ذب له حكي، عمال الحكم موجود. هو من الحكم؟ دقيقة ثواني، تعال وين الحكم؟ وينك حكم؟ الحكم قلبي الله عز وجل. اسم الله عليك. يلا ماشي. عيب. لا والله دكتور راح نعطيك كلمة، 4 خيارات راح اعطيك. روح دكتور. 4 هسه هاي هدف 100%. صيد، انت شو الصيد؟ صيد الفيل، صيد بالرمح، مرة ضبرة، عالم، مجان، خشبة، ممكن خشبة، حبوب، ملف، ارنب، صيد ارنب. اسمح لي اساعدهم. لا اخوي، لا عوفهم. انت شنو متبري من شاربك؟ عم تساعد روحك. والله تساعد نفسك وبعدين تساعدهم. خسرانين. فدا شنو يعني؟ دا احاول اساعدكم. لا اخوي هسه احنا 7-5، خلينا نكمل. احنا نصيد بالرمح، هاي اول نقطة منتهي من عندها. زين صيد ارنب، صيد صقر، صيد فيل، والصيد غير الصيد اكو مرات بالخشبة، فخشبة خلصنا من عندها. نعمة كريم. ظل عندنا فيل وارنب، الصقر ما ينصاد. اللهم صل على محمد. زين هذا من يصيد بالخشبه؟ ما شايف. عوفه. ايش مدري من راح يصيد بالخشبه، دعوفه. بس مرخصتك رجاء خلينا نركز، ترى الاقل مسؤولية. مسؤولية. بارك الله فيك، بارك الله فيك. يلا لك انت من مجبد والله ما ادري شلونك. هسه الفيل شي يصيده؟ والله ارنب هي اقرب شيء. حلوة هاي، حلوة جميلة. عبود ركز. جميل. بدوتك اخوي، بدوتك. هاي سهلة. انت حاول شنو تصيد اكثر من يعني كلمة بكلمه واحدة. اعطيني انا حنعطيك 2. سهل. اعطيني اكثر يا رجل. ما راح ترهم، ما تربط. يلا هو 2 على اساس حتربط. يلا 2 حتربط. جرح ارحم من فراقك دقيقة. الله. اي مبدئيا. اللي يضمد لك الجرح الممرضة. زين، ما اقدر اكمل انا. وشنو يسوي، شنو اللي يجرح حماتين يطلع لك دم؟ الابره من تنضرب. صح. زين، رحم الله والديك. عندنا هسه الممرضة والابره، شنو؟ عمود، حبوب، ملف، شعر. لو شعر لا، الشعر همتين بيجرح، يعني يجرح الشعر. اي يمكن قصده جرح الحمل فراق دقيقة. بس تلاحظ انا حاليا ساكت، انا ما قاعد اشرح. تشوف مجبل لما اللاعب يبدا يلعب انا ما انا هم. لا انت تشرح كنت، لا نسكت، ايش ما نحكي. يلا الشرطة اذا حركت وياها هم ممكن تجرحك. زين، الفرشات ما تجرح، الصقر مخالبه تجرح. زين، بس اتوقع الله العالم مبدئيا الجرح ممرضة مضمده. زين، والمفروض هاي لو عالم لو عالم، يعني هاي المفروض الكسرة والفتحة وهاي يضيفوها للعبة. راح احاشيهم ان شاء الله. نخابرك من الزين ان شاء الله. الثانية يا هشام هي لو ابره لو قطن، لان الجرح ينحط عليه قطن المفروض او بلاستر او ابره. انا حروح بسم الله ويا القطن. لكي هو جرح، يعني اسالك سؤال، هو جرح، هو جرح شو تسوي به الابره؟ جرح تحط له قطن. حلو، سلم علي. دقيقة، دكتور ايبو هو دكتور يتعامل بالابر، يعني اختار ابر بعد تدري ما شاء الله عالم غيب. هشام اسوي لها انت لو العب من راسي؟ انت ما اعرف، بس انا اقول انت لان انت اول مرة سويتها ولاصت كيفك بعد، انا ما احكي شيء، براحتك بعد. براحتي يا الله، اكيد مو عندي يا حبيبي. شاربك وانت حر يا اخوي. انا اختاريت قبل شوية شنو اختاريت؟ احنا نرجع على القنابل والمتفجرات. زين، اختاريت قبل شوية شنو؟ مو مدفع، شنو كان؟ رمانه. فبالصلاه على النبي المفروض المدفع عندنا، وهمتين الابره. انا عيني على الابره، عيني على الابره وعيني على المدفع. زين، هيك شيء عندي احساس. دكتور ايبو اكيد عنده ابره، هو دكتور يعني، فاكيد راح تلقى عنده ابره يعني، فلا تبقى بنفسك يعني. اي يعني اختار الابره، اختار المدفع. لكي هيجي الحكي حلو هذا الكلام عمي. مرجله يلا حلو الكلام، يلا حلو هذا الكلام. اللي ربط له ربطه مجبل. يلا اخوي اكتب الكلمة واسكت. انا ما شرحت مجبل، انا ما شرحت رجاء. شرح ما شرحت انت مو اللي تشرح، قبل اعطي السالفة وخلاص. خدمتك هذا الحكي. ولك انا همين ما فكرت بيها لها. انت ما طلعت ترى. لا اخوي اخوي النتيجة حلوة تمام، يعني حلوة، امورنا طيبة ان شاء الله. بيها مجال، الشارب موجود لحد هسه ان شاء الله، بس العقال في خطر. اي اخوي احنا بعد لنا game، ال game يحدد، احنا هذا نعطي طرح. لا بس انت قلت على هذا ال game خوي، لا دقيقة، انت قلت على هذا ال game اخوي ازيدك معلومة اخاف ما تعرف. اي ال game براوندات. لا هذا الحكي يحكي للدب اخوي، هذا الحكي يحكي للدب. هذا ال game ينتهي. ما قاعد الديوان قبل ما لازم لك joystick ولا لا ابد احكيها للدب. هذا ال game ينزل، هذا ال game ينزل العقال رجاء، هذا ال game ينزل العقال. بس راح احكي شغله ما دا اشرح، راح احكي شغله. دكتور اخوي راح انطيك 4 عمود تفهم من هسه، 2 من ضمن الكلمة، واحدة سابقه واحدة من يمك. تمام خلاص انتهى الموضوع. هاي بس هاي الشق الثاني. يا الله. طب مجالي الطب، يعني لعبت اجيك بالابره، اول نقطة مخلصين من عندي. زين بالطب ننطي حبوب يعني حتى واحد يصير زين. ملف، شعار، شرطه، العالم، ماكو مجال، يعني الطب هو يعتبر مجال. زين تقليد، فرشاه، صقر. زين عمي احنا الصقر، انا جيت حاير بين الصقر والفيل، الكلمة القديمة. زين بلاط، فيل، هتجرح اول شيء مجال، نسيطر على الطب. ما سامع بالبلاط. رحم الله والديك، رحم الله والديك اخوي انت. شو اسمه؟ مجال الطب. ها؟ البلاط الطبي سامع بيه؟ بلاط الطبي شنو بلاط؟ اختاره وشوف. بلاط الطبي؟ ها لا ما واصل يا هاي، بعدني انا مرحلة خامسة ترى، ما واصل يعني، بعدني ما طبيت للخامسه. اي انت تلاحظ عبود تلاحظ ما يجازفون ابد، مو مثلك. ما يجازفون ابد، ما عندهم هاي القلب الاسد، ما عندهم هذا المرجله. قلبهم رجيج، قلبهم رجيج. عجيب الله يشافي العين لو بالعقل. بالعقل هي هاي بس اسمعني. قام بالعقل، لا اسكت. يلا اسمعني بهاي. اجاك مريض للطوارئ، ايش تصرف؟ تنطيه antibiotic، حبوب. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله. ظلت هاي الكلمة ما الشمره، هي لو صقر لو فيل، يعني قلبي يقول لي هيك. لا تنسى رمح. روح. الك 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 اخوي، وين الشارع؟ الا زين. اذا تشوف الكلمتين ما بيها الرباط انطيني كلمة كلمة. وراح خلص، راح خلصت اللعبة بقيت عندهم خلاص. هذا اذا حليت واحد بعد خلاص هاي. الثانية انا احزرها، بس مو تعطيني كلمة تحاول تربط بيها اثنين واحدة، لا يعني شلون اقول لك ما تجمع بيناتهم. لحظة لحظة. يعني انا احزر خوش. المشكلة ما بيها ربطه يعني. المشكلة هاي الكلمتين ما بيها ربطه، يعني ما ترهم نهائيا بيها ربطه. زين اكتب لي كلمة، زين الكلمة يعني نص نص. باوع. يعني okay راح اشرح لك، راح اشرح واحد. هي حطيك الكلمتين، الاولى كلش مبينة، الثاني يحتاج لك تشغل عقلك شوي. okay يلا okay لعبتي يمي okay. يمي حبوي شغل عقلي خوش نكتة هاي. يحتاج تشغل عقلك شوي. روح بالميدان مكتب. لا وين هي الاولى ما مبينة. هشام يعني okay. اذا هاي ما راح تفهمها انا ما ادري بعد تحكي. لا يعني شوف المكتب مكتب. زين ممكن يكون مكتب شرطه. زين ويكون واكو ملفات بالمكتب. زين واكو ناس شعر تكتب شعر على المكتب. زين واكو هاي عالم لو عالم. هذا عالم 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 عالم. وين الكسرة؟ وين الشدة؟ حجي انا قريتها عالم. اني قريتها عالم. انت ايش عليك؟ ما يصير هذا ايش اخوي؟ هاي عالم. المكتب ببلاط. المكتب ببلاط حلو، بس هو البلاط الملكي فما اتوقع يعني الا مكتب ملكي. الفيل ما يمشي على البلاط، الفرشات موجودة بالمكاتب، يعني محصورة بين ذني. مبدئيا مكتب هاي شرطه، يعني اسمح لي اذا قصدك على غير شيء ما ادري، بس مكتب شرطه او هي مركز. لا مكتب، لا شعر، الواحد يكتب شعر. بس تذكر شاربك زين، تذكر شاربك. واكو ملف حبيبي. انت مو قلت لي ال game كله؟ انت هسه حكيته من شات 5. هاي اخوي 2-1 بعد شو رجعك انت؟ ال game كله عمي. مشي عابريك والله مشي. اشتركوا. صح اذا انت تفوزون بال game دقيقة. يلا تذكرت؟ يابا هشام ايش هالكلمة الخاطر ما ادري منو، ايش هالكلمة؟ انت قلت لي الاولى واضحة، وين الوضوح بالموضوع؟ بس دقيقة باعتبار هي فاتحة وخسرانه. لحظة لحظة لحظة، ماكو دقيقة، بس دقيقة، بس اسمع هسه تسمعني خل احكي. okay باعتبار ان هي فاتحة وخسرانه، عبود اقعد على صفحة ايبو من الكلمة ماتي انت شفت همت، انطيني اختيارات بالله عليك. والله يعني اذا راح اختار اول وحده صراحة ممكن عالم زين او ملف، واحدة من هذول صراحة. بس اذني okay مو اثنين. روح عبود. يعني اختار واحدة، هي هاي مو عالم، هاي عالم مو هي. زين اللي هي ما تطلع من ذني اللي انا مختارهن. حلو. فرشات، ملف، شعر، شرطه. وبما انه هي كلمتين مختارهن كلهن سيدي الله هن كلمتين يعني 50-50. هسه الاختيار الاول 50-50، يعني واحدة من ذني الاثنين من ذني الاربعة صح. زين فالمكتب شنو بي ملف. اروح لك فدوه، اروح لك فدوه. okay خادم انا يا ولد، انا بس على مود شواربه لا يزينها. اختار شعر على مود شاربك. شوف هسه هنا مكتب قصدك شرطه، بس مو مكتب يعني هي مركز شرطه. لو قصدك انه فرشاتك وبالمكتب لو شعر، لكن انا لان محنك ادري راح ابعرها. بس هي المكتب مكتبه شو تبيع؟ فرشات، تبيع كتب شعر، بس انا اتوقع فرشات. زين ممكن، انا اشوف ممكن، مو مستحيلة. الله يا الهي. بس لحظة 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 لحظة، نرجع فلاش باك للموضوع. انا قلت لك عندك كلمتين، واحدة راح تكون واضحة كلش وانت اختاريتها اللي هي ملف على المكتب، تمام. الثانية انا ايش قلت لك؟ قلت لك الثانية راح يعتمد على ذكائك. المكتب وين يوقف؟ سئل وين يوقف؟ دقيقة هي منتهية بعد. المكتب وين يحطوه؟ لا اصبر، انا اعول على غبائي. بو تفضل مجبل الطيب كلمة. قصدك انت بس العلم. لحظة بابا هي في حال اذا ايبو خسر فاحنا خلص يعني 100% راح اقول لها وراح تبين هي. انا شوف احنا team العراق اسمنا ما اجى هيك على العلم. طبعا اجى عن طريق يعني شفت ناس احنا نصعد نزل صعد نزل نوصل نتيجة النهائية يمنا بالاخير. طبعا. احنا صاحبين قرار حاليا. فانا اقول لك شغله ايبو اخوي، شو تريد جوليت لو ماكينة؟ والله بالنعال ما في مجال. كلمة طي انا اخوي راح نطير. انا واثق بملة مجبل دكتور. شنو واثق دكتور؟ يا راد والله الصين شقه شرطه. عمي غير تقليد غير صيني دكتور روح. شنو السالفة؟ بس لحظة لا دقيقة نرجع لسالفتنا عبود. okay شباب، لنا وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى استمتعتوا وتونستوا بي. اذا عجبكم الفيديو لا تنسون تضغطون على ال like وتشتركون بالقناة اذا كنتوا ما مشتركين، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد من team ريج.